بشار عربي، صار لك سنة عم تتهرب مني وانت بتقول عن حالك الرقم واحد بالعالم العربي. اليوم جاي لعندك. حجزت دغري على السعودية لقابل بشار عربي. هيدي المنافسة اللي حصدت ملايين المشاهدات وكل الناس ناطرين. ومثل ما وعدتكم، اذا بتوصلوني 800,000 على التيك توك حروح لعنده البشار وشوف امتى فينا نتحدى بعض، واليوم حنفذ وعد. بشار عم يتهرب مني، كرمال هيك بلشت فتش كيف ممكن اوصل له. وعلى فكرة حتى المشاهير حابين يشوفوا هال1 في 1. ايوه يا بشار عربي، رح تخسر يا بشار. بشار العربي، بشار منزل انه عنده دعاية بمول هون، حروح اكبسه هونيك. يعني طبعا علاقتي مع بشار مش منيحة ابدا، خاصة بعد ما حديته قدام العالم كله، وهو قاعد بيعمل لي comments عم يتوعد لي. انا كنت عم نزل لك فيديو قدام العالم كله واتحداك وانت عم تشوفهم وتنيم لانك خايفان، بس انه انت مفكر انا حنيمها هيك. وهون صارت علي وعلى اعدائي، حملت حالي ورحت على المول لقابله، وانتم شوفوا كيف انصدم اول ما شافني. شو عم تعمل هون؟ لك شو جابك لهون يا شايف طارق قاسم؟ طويل ولا عرض الواقع؟ مبين هالقد. بشار، في حرب بيناتنا على التيك توك. المتابعين مزودينها، لكن ان شاء الله تعالى هذا لا يمنع انه باذن الله نتواجه بارض الملعب. اتفقنا انا وبشار نعمل فيديو على قناته طويل، حنعمل reel عندك، ما حددنا نهار بعد بس المفروض قريبا. اكتبوا لي بالتعليقات مين رايكم حيربح، افرموا فرم يا جماعة.